تحية طيبة حبتي، رجعنا وياكم من جديد مثل ما وعدتكم بحلقة ثانية. بعدنا بجامعة واسط، تعالوا ويانا خلينا نشوف الطلاب بأسئلة جديدة وأشياء جديدة. ورجعنا وياكم أحبتي المشاهدين بطالب آخر بجامعة واسط، كلية الهندسة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الاسم بالخير؟ قرار. قرار، شو تداوم جامعة واسط؟ هندسة ميكانيكا. هندسة ميكانيكا، مرحلة؟ رابعة. مرحلة رابعة. يا الله، شلونك بالدوام؟ والله الحمد لله. قرار، ايش حافظ من الشعر؟ قد موقف وياك، نكتة؟ كبر جرحه بغيابك صار عنده وليد. الله أكبر. الله. انت مضروب بوري. شكرا جزيلا على اللقاء. رجعنا وياكم احبتي المشاهدين، بعدنا بكلية العلوم، التقينا بطالب اخر. السلام عليكم. عليكم السلام يا اهلا وسهلا. اسم بالخير؟ عباس علاء. عباس، علوم فيزياء لو كذا؟ علوم تحليلات. تحليلات. يا مرحلة عباس؟ مرحلة ثانية. بس شوف الاجواء الجامعية؟ حلوة جميلة يعني نفس الوقت. زين عباس، حافظين فد شعر، موقف تغني لنا؟ والله بالنسبة للمواقف اكو موقف كلش اذاني. اي سولف. اول يوم داومت لابس جنطه. الله اكبر. اي والله. الله اكبر، هذه المرحلة الاولى ولا المرحلة الاولى؟ ورجعنا وياكم احبتي المشاهدين وبعدنا بجامعة واسط، وهسه التقينا بطالب. السلام عليكم. وعليكم السلام. الاسم بالخير؟ مصطفى. مصطفى، شو تداوم بجامعة واسط؟ ادارة واقتصاد. ادارة واقتصاد. ايش قد كان معدلك بالسادس؟ 65. 65. مصطفى، شلون تشوف الاجواء الجامعية؟ يعني الاجواء الجامعية بيها اشياء حلوة وبيها لا والله، يعني انا اشوفها تختلف عن الاعدادية، يعني اجواء الاعدادية افضل انا احس، يعني بالنسبة لنا شنو؟ بالنسبة للشباب. بالنسبة للشباب افضل. طيب مصطفى، حافظ لنا فد، تسولف لنا فد موقف صار وياك، شعر تغني لنا، فد يعني كنت تشيل السادة المشاهدين. اكو واحد صديق. اي. انضرب بوري. اي. كان يا حجر فناجين نارجيله بالليل. من جامعه واسط، من كليه الفنون الجميلة. الى هنا احبتي المشاهدين ننهي حلقتنا لهذا اليوم، انتظرونا بحلقات جديدة من برنامج مع الطلاب، الاعلامي حمزة العتابي. نشوفكم خير. تحية طيبة احبتي المشاهدين، رجعنا لكم من جديد بطالب اخر. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا جامعه؟ جامعه واسط. وجامعة واسط. كلكم احبتي المشاهدين، ولقينا احد طلبه الهندسة. الاسم بالخير؟ كرار. كرار. كرار، يا مرحلة؟ خامسة. خامسة شنو؟ العفو رابعه. هاي من التعب يعني، من التعب. ورجعنا وياكم احبتي المشاهدين بطالب اخر جديد، بعدنا بجامعة واسط وبكليه العلوم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الاسم بالخير؟ حسين حبيبي. حسين، شو تداوم جامعه واسط؟ كليه علوم وفيزياء. علوم فيزياء، خير ان شاء الله. يا مرحلة ابو علي؟ اولى. مرحلة اولى. ابو علي، ايش حافظ لنا شعر، موقف تغني لنا شوية ترفه؟ اغني؟ غني. يقول واحد واحد. صدق حلو؟ لا والله مو صدق حلو. رجعنا وياكم احبتي المشاهدين بطالب اخر جديد، وبعدنا بجامعة واسط. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. الاسم بالخير؟ مصطفى. مصطفى، شو تداوم بجامعة واسط؟ انا علوم فيزياء. علوم فيزياء، يا مرحلة؟ مرحلة اولى. مرحلة اولى. يلا، ايش قد كان معدلك بالسادس؟ كان معدلي 70. جد والله. ورجعنا وياكم احبتي المشاهدين طالب اخر جديد، وبعدنا بجامعة واسط. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا. الاسم بالخير؟ مصطفى. مصطفى، شو تداوم جامعة واسط؟ ادارة واقتصاد. ادارة واقتصاد. مصطفى، ايش قد كان معدلك بالسادس؟ كان معدلي الاولى 3. رجعنا لكم احبتي المشاهدين، وبعدنا بكلية العلوم. انا طالب لقينا يم المطعم وراح نسأله. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا اخي. الاسم التشبيك تنطنط.